صباح الخير أيها الأصدقاء، نلتقي من جديد مع ميزة جديدة موجودة ضمن تنسيقات خلايا الإكسل. هذه الميزة هي كيف نضع العنوان بشكل مائل. نلاحظ أنه بشكل جميل وتنسيق أفضل مما سبق. ما هي الخطوات التي يجب أن يقوم بها المستخدم لكي نحصل على هذا الخط المائل وهذا المعين الذي خاص بالبي 2 والسي 2؟ نلاحظ أننا عندما ندخل إلى خصائص البي 2 والسي 2 ونغير بالإعدادات لكي نحصل على الوسط وإلى في المركز، بهذه الحالة نحصل على ما نحن نريده. لنأخذ المثال العملي. عندما نحدد ونختار تنسيق الخلايا نلاحظ أننا هنا في هذه المنطقة تم تحديد واختيار التوسيط وتم تحديد واختيار الأسفل. معلومة جميلة جدا، أرجو أن تكونوا قد استفدتم منها. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة.